السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد ومرحبا بكم على قناه اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. شفنا في الجزء الاول والثاني المصطلحات الفيزيائيه بالفرنسيه، وهذا الجزء ان شاء الله الثالث غادي نكملوا على داكشي اللي شفناه. كنديروا المصطلحات بالفرنسيه والمقابل ديالهم بالعربيه. هذا الشيء موجه للناس اللي داروا الباك انترناسيونال وما كيعرفوش المصطلحات الفيزيائيه، ملي كيشوفوها بالفرنسيه ما كيعرفوش شنو هي بالعربيه وكيقلبوا عليها باش يعرفوها كيفاش كتنطق وكيفاش كتكتب وشنو المقابل ديالها بالعربيه. هادشي علاش درت هذا الفيديو. ونبداو مع اونطونوار. اونطونوار هو القمع او الدواز اللي الشكل ديالو بحال هكا. valeur efficace. valeur efficace يعني قيمه فعاله. valeur هي قيمه و efficace هي فعاله. valeur minimale. valeur minimale الحد الأدنى للقيمة. الحد الأدنى للقيمة. الحد الأدنى هو minimal والقيمة هي la valeur. valeur maximale. valeur maximale أقصى قيمة. أقصى قيمة أو القيمة القصوى. disjoncteur. disjoncteur اللي هو الفاصل، ماشي ديسجونكتور، ديجونكتور لان الاس هنا مي، وكنسمعوا بالدارجه كيقولوا له ديجانكتور الى ولا ديجانكتور ولا كل منطقه كيقولوا عليها هو الفاصل ديال الضوء. كيقولوا طفي الديجانكتور، طلع الديجانكتور، هو هذا اللي كنهضروا، ولكن باللغه الفرنسيه ديجونكتور. ديجونكتور ديفيرونسييل. ديجونكتور ديفيرونسييل فاصل تفاضلي. فاس سفيريك. فاس سفيريك وجه كروي، طبيعة الحال فاس هو الوجه وسفيريك هي كروي. ريغلابل. ريغلابل قابل للضبط. فوتو ريزيستانس. فوتو ريزيستانس صورة كهروضوئية. لوب. لوب مكبرة أو لا مكبر. constituant. constituant مكون. matière synthétique. matière synthétique مادة اصطناعية. matière naturelle. matière naturelle مادة طبيعية. matière organique مادة عضوية. eau de chaux. eau de chaux ماء الجير. source lumineuse. source lumineuse منبع ضوئي أولي. source lumineuse secondaire. source lumineuse secondaire هو منبع ضوئي ثانوي. prisme. prisme موشور. conductibilité. conductibilité موصلية. buée. buée ندى. axe de rotation. axe de rotation محور دوران. attraction universelle. attraction universelle تجاذب كوني. radiation calorifique. radiation calorifique إشعاع حراري. réfraction. réfraction انكسار الأشعة. réfraction هي انكسار الأشعة. sonorité. sonorité رنانية. sonorité. solution concentrée. solution concentrée محلول مركز. solution diluée. solution diluée محلول مخفف. solution hypertonique. solution hypertonique يعني محلول زائد التوتر. solution hypotonique. solution hypotonique محلول ناقص توتر، يعني hyper زائد و hypo ناقص. solution isotonique. solution isotonique محلول متساوي التوتر. solution saturée. solution saturée محلول مشبع. relation composée. relation composée يعني علاقة مركبة. سلفات صوديوم. سلفات صوديوم يعني كبريتات الصوديوم. سلفات زنك. سلفات زنك يعني كبريتات الزنك.
substitution أو la réaction هي تفاعل الاستبدال. substitution réaction. spectromètre هو مقياس الطيف. spectre هو طيف. spectre d'absorption طيف الامتصاص. spectre des bandes طيف شريطي. spectre de la lumière يعني طيف الضوء. spectrographe راسم طيف. spectrographe de masse مطياف الكتلة. spectroscope منظار الطيف. spectroscopie دراسة الأطياف. universel كوني أو لا عالمي. validité صلاحية. énergie طاقة. énergie potentielle طاقة الوضع. force extérieure قوة خارجية. طبيعة الحال لا فورس هي القوة، extérieure يعني خارجية، وإذا كانت force intérieure يعني قوة داخلية. travail élémentaire الشغل الجزئي. ريزوناتور الرنان. هنا واخا كاينه اس كنقولوا على شكل زد، ما كنقولوش ريسوناتور، كنقولوا ريزوناتور حيت الاس ما بين دو فويل اللي هما الاو والاو. اكسيتاتور هو المثير، يعني كيدير الاثاره. سيركوي اللي هي الداره. سيركوي الكتريك دارة كهربائية. بطبيعة الحال سيركوي هي الدارة والكتريك هي الكهربائية. سيركوي اوفير هي دارة مفتوحة هي اوفير، وسيركوي هي الدارة. سيركوي فيرمي هي دارة مغلقة. في هذا الفيديو بطبيعة الحال كيف ما سبق لي وشرحت في الفيديوهات اللي فاتوا، ماشي كنشرحوا الفيزيك، يعني ما كاينش واحد الشرح ديال الفيزياء او الكيمياء، هادو فقط المصطلحات والمقابل ديالهم بالعربية باش تسهل على الناس اللي كيقراو وداروا الباك انترناسيونال فرونسي. هذا هو الغرض من هاد الفيديوهات لا غير. كنتمنى ان الفيديو يكون مفيد بالنسبة لكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. مع السلامة.